أهلا وسهلا من جديد متابعين زينة كيتشن، متابعيني الأعزاء الغوالي على قلبي. اليوم جايبت لكم وصفة كتير حلوة، حابين تعرفوا شو هي؟ يلا نشوف. صلصة الافوكا او الافوكادو اللي بسموها الجواكامولي، صلصة كتير طيبة، كتير صحية، كتير لذيذة انه هي تنحط على الخبز او تتاكل جنب سلاد. راح نتعلم اليوم كيف نعملها. يلزمنا لها افوكا اللي انا اساسا بدي قطعها كتير ناعم او حتى مو قطعها، احرسها كتير ناعم بهذه الطريقة. رح اخذ البذرة من قلبها وحركها واكرر العملية واللي هي تقطيعها بقلب القشرة. انتبهوا على ايدكم ما تنجرح، ما تأذوا حالكم. رح ارجع اخذها بالملعقة بهاي الطريقة. كتير سهل انه تطلعوها لانه طلعت معها هون. طيب هلا انا بدي احاول احرسها قدر الامكان. هلا انا شوي اللي عندي اياها نوعا ما قاسية، بس رح احاول احرسها كتير. طيب هلا الافوكادو او الافوكا صارت يعني شبه ناعمة، شبه كريمية بس مو كريمية، وما في مشكلة لهذا الشيء حسب نضوج ثمرة الافوكا عندكم. احيانا تكون كتير مستوية واحيانا تكون مدل، وهي انا اللي جايبتها وسط، ما لا مستوية كتير ولا لا قاسية. رح اضيف عليها رشة ملح وملعقة بصل احمر مفروم، ملعقة كبيرة يعني ملعقتين صغار. رح اضيف كمان سن توم مهروس. رح اعصر لها شوية ليمون مو كتير. رح اخذ العجوات اللي نزلوا او البذور تبع الليمون، رح طلعهم لبرا. رح اضيف شوية زيت زيتون مو كتير، وشغلة كتير مهمة اللي هي الشطة كمان. رح اضيف لها بندورة ناعمة، وانا احتمت الكرزية لانه كثير بحب اعملها بالسلطات. وهيك وصفتنا صارت جاهزة. حابين تشوفوا كيف تتقدم؟ يلا معي. بعد ما صلصة الافوكا صارت جاهزة رح نشوف كيف طريقة التقديم. أنا جبت لكم خبزة فريش أنا كتير بحبها، هي الباتر بريد اللي هي الخبز المصنوع بالزبدة. رح آخذ ملعقة من هاي الصلصة اللذيذة اللي حضرناها. طبعا في أذواق مختلفة، لكل بني آدم بهاي الحياة له ذوقه الخاص. أنا بحب ضيف عليها شوية سمسم وحبات بركة، بحب ضيف عليها كاجو، بدي ضيف عليها بذور البرسيم، ولحتى اللون الحلو اللي انا ما فيني قاومه اللي هو التشيلي بيبر اللي هي بهذا الشكل. هيك صارت الصلصة جاهزة، وكمان هي الساندويش الصحية كتير كتير جاهزة. فيكن تعملوها وتاخدوها معكم على الشغل، فيكن تعملوها للغدا، فيكن تعملوها مثل نوع من انواع السناكس. وان شاء الله تكون عجبتكم. لأي سؤال انا جاهزة. بتمنى تعملوا سبسكرايب، لايك للفيديو، وتفعلوا زر الجرس، تعملوا شيرات كتير كتير كتير. بحبكم كتير، وبلقاكم بفيديوهات جديدة مع زينة كيتشن.